لا أستطيع النوم حتى أتأكد من أن المدينة بأمان. الخطر يكمن في كل زاوية والبعض غير مدرك له، فمن واجبي أن أبين لهم ما كان من الخطر. هذا أفضل بكثير. حسناً، خذ بأمان. لا يرتدي جميع الأبطال الرداء الخارق، بل يربطون حزام الأمان. كن كابتن حزام الأمان. اربط حزام الأمان في كل رحلة.